Okay، رح شيل المناكير الابيض. شايفين بلش يقشر، وانا اكره شي بكرهه بحياتي لما يقشر المناكير. So ما راح احط شي تاني، راح خليهم هيك بصراحة، لانه انا مالي خلق اعتني يعني باظافري اقعد احط مني. اعتني لي بهدول. هاي هاي اسمعني. فانا مالي خلق انه اعتني فيهم، انه كل يوم احط لون وما بعرف شو. خلص بمسحه وبكون basic احسن شي، انه يكونوا هيك مو يعني ما عليهم لون، احسن شي هاد. ولو بحس لما احط هيك لون مناكير بيحمي لي الاظفر، يعني يصير هيك ما احسن شي واحد يكون basic على فكرة. خلص خلي الاظافر هيك لونهم سادة، لون الاظفر الاصلي. ولا وانا حاطة لون ابيض، يعني شايفين كيف هيك متفطر كتير، شكله مقرف صاير. ولما كنت هيك مرة كنت عم بطبخ فحطيت بهارات، صار هيك قلب لونه على صفار. لحظة ما بعرف إذا مبين، بس هيك شوفوا قلب لونه على صفار. شيل الشي اللي بكرهه بأظافري إنه هنن مو نفس الطول. وعلى فكرة أنا أظافري يعني أقوياء، قويات، يعني ما بينكسروا بسرعة، بس لما بقطع سلطة أو شي لازم أقص أظفري كمان. وأنا ما بحبهم كتير طوال أصلا، يعني هاد ما هذا الطول اللي أنا بحبه، يعني لا أطول ولا أقصر، هيك بحسه كتير حلو. لأنه هاد شوفوا مثلا عندي هاد مقصوص، هاد بحسه بيقصر الإيد الطول، يعني لما تكون الأظافر كتير قصيرة، بس هاد إنه بحسه هيك بيطول الإيد شوي، الأصابع بتصير أحلى. ولما يكون أطول من هيك بحس الموضوع بيصير over. ف this is my favorite length. أحلى شي لما بشيلهم عن جد. Bye bye، يلا bye bye. قولوا لي انتوا اظافركم بتطول بسرعة ولا لا مثلي؟ بسم الله، ليش هيك ايدي صارت حمراء؟ ليش هيك؟ يعني ضغط عليها. هيك. اخر شي بحب هيك اجيب ليمونة واكون هيك عصرتها شوي. ما شاء الله قلبت وصفة اكل مو اظافر. وبعدين بعمل هيك باظافيري. ها طبعا بيفتح لون الاظفر، لانه الاظافر بس بتحطوا لهم مناكير بيصير هيك لونهم شوي مو طبيعي، بيقلب على صفار او لون تاني. فانا بعمل هي الحركة بتفتح الاظافير. بتعرفوا انتو الحامض دايما بيفتح، فهيك بعمل لهم، بمشي كل اظفر عليه. اهم شي هيك ياخد شوي من عصير الليمون. هون كمان نفس الشي. بضل افركن لحد ما احس okay. هيك بكون خلصت. شايفين هيك حاسه ايدي انضف من قبل شوي لما كان عليها مناكير مقشر وما بعرف شو. Finish.